بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأنعام الله الذي جعل لكم الأنعام الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون الله الذي جعل لكم الأنعام جعل لكم الأنعام جعل لكم الأنعام جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها الله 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 أكبر يا الله ولكم فيها منافع الله الذي جعل لكم الأنعام الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها على الفلك تحملون ويريكم الله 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 هذه يا رب يا حضرة النبي خش رجالك يا حضرة الله أكبر ويريكم آياته
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولكم فيها منافع لتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها على الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. الله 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 أكبر الله أكبر. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. سلام سلام سلام. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا
قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله فلما أنبأتنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده الله وخسر هنالك الكافرون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم وقال